ضروري. اي ما بقاش فيه. ما بقاش فيه مي صراحه يلي اكسيلون. ايماجينيو مشيت الحمام مع ديك جوايه 10 ونص هكذا، وانا ما واكله والو، فريمون شاربه غير الماء، شاربه غير الماء. صباح الخير زوينين ديالي. كنتمنى تكونوا كلكم بالف خير. انا باقا في الفراش ديالي. دونك هاد لا فيديو ديال اليوم غنديكم فيها معايا، دوزوا معايا نهاري. اليوم عندي بروغرام فيه الحمام، دونك غادي نمشي للحمام وغادي نرجع غنوريكم اش كندير من بعد الحمام. صراحه غتكون فيديو فيها الا فوا نهار ديالي كيفاش كندوزو، و اون ميم طون غادي نوريكم لي برودوي دو بوتي اللي كنستعمل نهار كنمشي للحمام وكيفاش كنعتني فيه براسي. غوزوين ديالي، لقيتوني دابا يلاه رجعت من الحمام. هانتوما كيف كتشوفوا الدنيا مقلوبه من ورايا، مقلوبه. دونك رجعت من الحمام. كنت كنصور لكم في واحد لا فيديو كنوريكم فيها لا روتين جديده ديال شعري. دونك انا نشفت شعري بالسيشوار وغنخليه شويه حتى حتى كي بحال تقولوا كيتسرح، حتى كيستافد من داك لي برودوي كاملين اللي درتهم فيه، عاد كنليسيه هكذا. فريمون كنحصل على ريزولطا حسن من انني اون فوا نسالي من التنشاف ديالو ليسيه. دونك فاش كنسالي من السيشوار كندير ليه لو سيرام ديالي اللي كنستعمل ديما، وكنجمعوه في الزيف ديال حياتي. دونك انا دابا راني دايره الزيف ديال حياتي. وصافي كنخليه شويه. دونك هذه هي الوقيته اللي غادي نمشي نفطر فيها، باسكو فريمون جي فريمون لا دال. ملي جيت ما كليت والو، دونك فيا الجوع بزاف. الوغ قبل ما نمشي ناكل بغيت غير نوريكم بلا اون ميم طون فاش كنسالي من فاش كندير كوماج لرجليا وتنحكم ايتو، كنحيد منهم كاع ديك لا بومارك. كنستعمل هاد لو برودوي ديال الرجلين، ولا هذا سميتو كالوس اون فيت. هذا كانوا داروه بروموسيون وخديته. وغنوريكم ان اوتر برودوي صراحه هو لو كود كور ديالي ديال باليا اون فيت، حتى هو كيعجبني بزاف. دونك كاين يا اما هذا كيف قلت لكم، كنستعمل يا اما هذا داكور، يا اما هذا ديال باليا. فريمون هذا غزال بزاف، فيه رويحه زوينه، و اون ميم طون تيرطب الرجل واحد المده طويله. دونك سمحوا لي على لو بازار اللي ورايا، صراحه ما قدرتش نجمعو دابا باسكو فيا سخفه. كيف قلت لكم مازال ما واكلاش، ما عرفتش كنصبر للجوع انا بزاف. بون، وبغيت ندوي لكم حتى على لو سبراي اللي كنستعمل، حيت انا ما كنديرش لي بارفان بزاف. دونك هذا لو سبراي ايلي اكسيلون صراحه، هو اللي تنرشو من بعد الحمام بحال هكذا. ولكن حتى هذا ديال فلورمار. دونك هذا ديال فلورمار حتى هو زوين بزاف، فيه الريحه ديال الفاني. دونك كيف ما كتشوفوا انا هادو بجوج راهم ديال الفاني الا لاحظتوا. دونك هذا بادي لوف، وهذا ديال فلورمار حتى هو فاني. و سينون خاصني ندوي لكم ضروري على واحد لو برودوي كي اكسيلون بوغ البنات اللي عندهم مشكل ديال هنايا عندهم لا كولور ديالو مغلوقه واللي كيغازيو. دونك هاد لو برودوي هذا اللي غنوريكم دابا ديال فيشي. دونك سي ان ديودورون. هذا جو بونس كو غادي حتى لديك 90 درهم 100 درهم، ما عرفتش شحال بالضبط، مي راه فريمون البنات تري افيكاس. راه تيبيض ياكم، و اون ميم طون هاد لا بارتي، و اون ميم طون كي اسباسي لي غازاج، سيتادير كو الا غازيتو ما كاينوش الزغب دغيا، و اون ميم طون تيجمع دوك المسام. دونك فرانشمون انا جربته ولاحظت فرق في اللون، تفتح اللون. اصلا ملي كتابليكي وراه كيبان لكم واحد اللون بيض كيبان. هو ماشي زعما الا كنتو غادي تخرجوا باغ اكزومبل في الصيف وهذا دو بريفيرونس تابليكي وتخليوه حتى ينشف شويه عاد تخرجوا فيه بيه، سينو راه كيبان داك البيوضه ديالو بزاف. مي سينو ايلي اكسيلون اون ميم طون تيحبس العرق. فوالا. افون هذا ديال فيشي كنت كنستعمل هذا ديجا دويت لكم عليه في لا فيديو ديالي اللي كنت درت لكم فيها لا روتين ديال الليل ديالي. دونك من بعد لا دوش كنت كنستعمل هذا دابا راه ما بقاش فيه بزاف. دايوغ غنديروا لكم في لا فيديو ديال لي برودوي تيرميني، ضروري غندوي لكم عليه حتى هو، حيت سا سون لو بيبي ما فيه شي اودور اللي زعما ترو فورت ولا شي حاجه، مي الي تري بيان.
دونك فوالا دونك دابا غادي نابليكي هاد لا كريم ديالي. الصراحه ما بقاش فيها بزاف مي ضروري نابليكيها حيت جليه الا درت ليهم الكوماج وما ابليكيتوش سي بحال ما درت والو. دونك ضروري ما بقاش فيه ما بقاش فيه مي صراحه il est excellent. دونك فيو كو هذاك لو برودوي ما بقاش فيه بزاف دونك جو سوي اوبليجي نستعمل هذا ديال الباليا. ان فيت بور موا سي ان كود دو كور. عرفتوا شحال شريت منه هذا؟ دونك غنابليكيه دابا على رجلات ديالي. ان فيت رجليا كنقوميهم اون فوا بار سيمين ولا دو. وغندير هاد التقشرات. ما تضحكوش على التقشرات ديالي انا غنوريهم لكم. عرفتوا خديت واحد التقشرات طوال وصل فايتين الركبه خديتهم من شيئين. ان فيت لا كوموند باقا كنتسنى فيها مي فريمون ما نعاودش لكم شحال زوينين. الوغ هما التقشرات ديالي هما ما تضحكوش عليهم هادو كنت خديتهم من الشمال. دونك فوالا من بعد ما ابليكيت لي برودوي دو سوان ديالي و الديودورون غادي نتكا شويه غنعس باسكو فريمون حسيت براسي عييت ملي جيت وانا مشغوله. دونك صورت لكم لا ديمونستراسيون ديال لي برودوي و اوسي صورت لكم لي برودوي اللي كان بور هاد لا فيديو. دونك ملي جيت وانا مشغوله دونك خصني ضروري نرتاح شويه. الوغ فوالا نشوفكم توتالور. راح مشيت الحمام. ايماجينيو مشيت الحمام مع ديك جويه العشرة 10:30 هكذاك. وي 10:30 وقيلا كنت تماك ولا شويه واحد شويه من بعد وانا ما واكله والو فريمون شاربه غير الماء. وفقت مع ديك 9 هكذاك فيكو جو سوي اون فاكونس. فقت مع ديك 9 شربت شويه ديال الماء وخرجت بحالي وديت معايا قرعه ديال الماء ديالتي الحمام وواحد المندرينه صغيره وشوكولا نوار. ديجا وريتكم واحد الشوكولا كناخذو من كارفور صراحه زوين بزاف هو نوار ديتو معايا حتى هو. مي ملي مشيت كليت غير الليمونه ديالي وسط الحمام حيت حسيت براسي بحال كندوخ. الوغ فوالا زوينين ديالي. دابا انا في الكوزينه صراحه تكيت ارتحيت شويه نضت باش ناكل و ميم طون ندير حوايج اخرى خاصني نديرها في لا جورني ديالي. دونك ناخذ غير شويه ديال اتاي مع مسمنه غندير فيها فروماج دونك كيري و نقدر ندير حتى هاد لو ميلونج اللي كنت خديته ديال سي اون باتا تارتيني. صراحه ديجا دويت لكم عليها في انستغرام وعاوتاني غنقول لكم بوغ الناس اللي ما عنديش في انستغرام سيروا تابوناو باسكو جو بوبلي شاك جور دي شوز تما. الو صراحه جي بريفير نشرب كيف قلت لكم هاد المره غير اتاي. نشوف كيفاش كنشوف ونشوف. ايوا كيف كتشوفوا كاين حتى قدامي البيسي باسكو انا جي لابيتود ناكل وقدامي شي حاجه يا اما نسمع شي حاجه تفيدني يا اما نتفرج في شي حاجه جديده اللي تقدر تفيدني في لاشين ديالي اوسي. باغ كونطخ بغيت نوريكم حتى هاد اسيغولا صراحه هذا كيعجبني بزاف كناخذو سي لا فيتامين سي. ان فيت سي كروكي تقدروا تاخذوا غير نص ديال الكومبريمي سي سوفيزون بور لا جورني او سينو لا توتاليتي. ان توكا هنايا هما كاتبين بلا المهم ان توكا سي ريش en vitamine C ou بلا vous pouvez prendre que la moitié ديال ولا le quart portion journalière le quart ديال comprimé. en tout cas c'est à vous de voir. انا اسكو جو ساك لا فيتامين سي واخا تكثروها زعما واخا تفوتوا لا دوز جورناليير نورمال سي با دونجورeux contrairement à d'autres vitamines. En tout cas, voilà, c'est à vous de voir selon vos besoins, selon ce que vous aimez. Renseignez-vous. Voilà. Donc, أنا دابا غادي نمشي ناكل وغنرجع لكم. Alors رجعت باش نقول لكم بلا انا كناخذ حتى كومبليمون اليمونتير ديال لا فيتامين دي لحقاش راكم عارفين في هاد لا سيزون ما كنبقاوش نخرجوا بزاف وانا اصلا عندي بروبليم ديال لو مانك دو فيتامين دي. دونك فوالا ها هو. و ان ميم طون كتفرج في واحد لا فيديو قديمه شويه ديال ساناناس الا كتعرفوها نوريكم. فوالا سيل
دونك فوالا ولبست الطابليه ديالي حيت ما بغيتش نوسخ حوايجي. دونك انا شوي دو جون انني جو مو كوفر ا بوبري طول الطون جو كوفر مي فيتمون بور كو ما نلقاش معاهم مشكل في الصباع وما يبقاش فيهم طبايع. دونك ها هي لا فيتامين دي. باقا ليا اونبول وحده اون فيت. خديت ساشي ديال ساشي، خديت بواط ديال 4 وديجا خديت 3 وهذه هي لا 4 سيمين. دونك غناخذوها فيها ضروري ضروري. الوغ فوالا زوينين ديالي. من بعد ما ساليت الفطور جيت صراحه باش نكتب شي حاجات كان خاصني نكتبهم. دونك ديجا قلت لكم بلا كنقولها لكم ديما دايوغ سور انستغرام جو سوي دو جونغ لذيذ عليا نكتب. وكنت خديت هذا لو كارني هذا من مينيسو صراحه شجعني بزاف انني نوطي فيه. هانتوما لا فورم ديالو ديال ديجا وريتو لكم فواحد لا فيديو ديال بريكولاج. دونك الا بغيتو تمشيو تشوفوها. دونك بغيت نقول لكم واحد النقطه مهمه. En fait, c'est juste pour partager cette expérience avec vous. داك العام يعني في 2020 fin 2020 je m'étais fixé des objectifs par rapport au 2021. ومن هاد les objectifs, donc écoutez bien l'anecdote, c'est que je voulais créer une chaîne YouTube. Effectivement en 2021 je l'avais fait. Donc Anna personnellement j'aime bien انني نكتب les objectifs ديالي bien avant que voilà, j'essaie de me projeter dans l'avenir pour que نكون مرتاحه par la suite. صراحه هاد بالنسبه ليا انا هادي c'est une façon de vivre mieux tout simplement parce que en se fixant des objectifs on se donne des challenges. sinon بغيت نقول لكم aussi بلا خصكم تشربوا الماء. دونك انا حاطه حدايا هاد القريعه صغيره. لاحظت واحد الحاجه سي كو ملي كندير قريعات صغارين بحال هكذا حدايا j'arrive à les boire facilement. اما ملي كندير شي قرعه كبيره ما كنلحقش. دونك كل ما درت لي بوتيت كونتيتي كل ما احسن. دونك فوالا هي قرعه صغيره حدايا وها هو لو كارني ديالي باغا نكتب فيه دي شوز. بغيت نكتب كالكو زيدي شي حوايج خاصني نشريهم. دونك عندي كل حاجه عندي ليها الدفتر ديالها. باغ اكزومبل الكارني ديال لي زاشا يعني لي كورس ماشي هو الكارني ديال لي زوبجيكتيف ماشي هو الكارني ديال لي تاش كوتيديان. دونك كل حاجه دايره ليها الكارني ديالها باردون. هذه هي لا فاصون اللي كنعتمدها بور نكون اورغانيزي او كوتيديان. دونك دابا غادي نكمل هادشي وغادي نوض باش نسرح شعري باسكو جو فيان دو تيرميني. اون فيت شعري ماشي غادي نسرحو مي غادي نليسيه. كيبان لكم هنا بحال مسرح مي اون فيت سي جوست باسكو سيشي تو تالور ودابا خاصني مازال خاصني هذا نليسي وهكذا غادي يكون احسن. الوغ فوالا زوينين ديالي. دابا انا غادي نحك سناني و باغ لا سويت غادي نقاد شعري. بعد ما غسلت سناني غادي نرطب لي ليفغ ديالي بهاد فازلين. صراحه جربت بلوزيغ شوز مي فازلين هي اللي كتعاوني فريمون على انني نرطب لي ليفغ ديالي باسكو كينشفوا ليا بزاف. نقدر نقول لكم كينشفوا ليا انورمالمون. فوالا ودابا بغيت نبارطاجي معاكم كلكو زاشا ديالي لي ديرني زاشا ديالي ديال شيئين وصراحه عجبوني بزاف. دونك سيتي دي كود كور قلت نبارطاجيهم معاكم. كاين هذا البوندو هذا صراحه زوين بزاف. هانتوما كيف كتشوفوا الراس ديالو فيه ودينات ديال قنينه. زوين بزاف صراحه وفريمون عرفتو ما كيتجبدش دغيا. فريمون شي حاجه دو تري بون كاليتي. هذا بدي ديرام البنات فريمون زوين بزاف. ايوا وخديت اوسي هاد البوني. شوفوا معايا هاد البوني شحال زوين. هذا بلاتي سمحوا لي نقلبو دونك نديرها الونفير. هذا خديته بشي جو بونس 35 درهم جو كرو. هانتوما شوفوا وزوين بحال داكشي اللي كتلقاو في دي فاكتو باغ اكزومبل نفس الثوب تقريبا وبتات كو هذا ميم احسن منه صراحه زوين. باغ كونطخ في دي فاكتو سي ان بو بلو شير كو سور لو سيت. ايوا وكاينين حتى كالكو بوند بور شوفو حتى هما خديتهم. دونك بور لي بوند بور شوفو خديت هادو. اون فيت هادو كيجيو 4.
هانتوما شوفوا شحال زوينين. بصراحه انا فاش طلبتهم كان كيسحب لي غيكونوا كبر من هكذا، ملي وصلوني جاتني في شكل انهم يكونوا صغار بحال هكذا. مي باغ لا سويت صراحه عجبوني، سي دي كو دو كور زوينين واخا صغيورين، ils font très bien l'affaire. وهانتوما ما كيتجبدوش دغيا. دونك سي لا ميم شوز كو بور داك البوندو اللي وريتكم، زوينين وربعه ديال الالوان. وهادو جو بونس كيل ديباس با لي 16 درهم سي جو مي ترومب با. حتى نشوف لي بري ونقول لكم بالضبط شحال. مي فرانشمون اي سون تري بيان. ايوا ما نكذبش عليكم، فيو كو عجبوني هاد لي زاشا ديالي ديال شيئين، قررت انني ناخذ دوطخ شوز اللي منهم هاد القراصات هادو بحال هاد الشكل. هادي نورمالمون خديتها غير من بارفيومري حدايا، مي المره الجايه غناخذهم من شيئين باسكو لقيت شي شكالات زوينين ورخاصين. الوغ غنبارطاجيهم معكم بيان سور. لا كوموند الجايه ديالي ضروري ما غنوريها لكم. ان فيت كانت واحد لا كوموند اونتر طون، مي جي با يو الطون انني نصورها. او ميم طون جو فولي با نقوي عليكم لي اول شيئين باسكو جون اي ديجا في دو سور ماشين. الا بغيتو تمشيو تشوفوهم غنحط لكم لي لين ديالهم اون بار دانفو. دونك سيروا شوفوهم وغتكتشفوهم. صراحه انا دابا كنهضر معكم وكنشوف لا كولور ديال شعري صراحه تفتحات بزاف على اللي كانت. و جو بونس كو غادي يبان لكم الفرق. ما عرفتش واش الكاميرا كتبين مزيان الفرق، مي بون غادي يبان لكم الفرق. الوغ دابا غادي نبدا في شعري، غادي نبدا نسرح فيه باسكو لو ليسور il est déjà très chaud. الا بغيتو حتى ندير لكم شي فيديو نوريكم فيها كيفاش كنليسي شعري، صراحه قولوها ليا ونديرها لكم لا بروشين فوا. الوغ انا كنفرق شعري بحال هكذا، كنفرقو من الوسط هكذا وكنخلي واحد لابارتي هابطه لتحت. دونك كنفرقو، ماشي كنفرقو، كنطلع واحد لابارتي كبيره الفوق وكنجمعو هنايا. دونك هنا ما غاديش نقدر نوريكم مزيان مي في اون فيديو ريزيرفي لهذا الشيء غادي تشوفوا احسن. دونك الا كنتو انتريسي قولوها ليا وانا غنصاوبها لكم. انا غادي نبدا نشرحو. نورمالمون خاصنا نمشطوه بعدا بحال هكذا. قبل ما ندير مع هاد ليساج راني بيان سور درت ان بروتيكتور دو شالور، سي سوبر امبورطون. درتو قبل ما نابليكي ميم سيشوار ديالي. و بيان سور سيروم اللي ديجا دويت لكم عليه ها هو. دونك هاد لو سيروم ما كيفارقنيش، ها القرعه ديال الزاج اون فيت. ايوا و باغ لا سويت غادي بغيت نوريكم اوسي واحد لو برودوي. المهم قبل ما نكمل شعري، هذا اون فيت هذا سي ان سبراي اون بروم بارفومي زوينه بزاف، الي اكسيلونت، فيها ريحه الفاني. هذه اون فيت كتليق للشعر. دونك في هاد لا فيديو غتشوفوا معايا بزاف ديال لي فيديو ديال بزاف ديال لي برودوي ديال الشعر. دونك هاد لا بروم كتليق للشعر و اوسي كتليق لو كور. دونك هنايا بروم بارفومي كور اي شوفو. دونك بادي ان هير زوينه بزاف والريحه ديالها غزاله. دونك انا كومون جو في سي كو كنرش منها شويه في لا بروس ديالي وكنمشط بها شعري، ما كنرشهاش ديريكتومون سور لي شوفو. دايوغ راه معروفه هاد القضيه زعما maintenant tout le monde le sait, c'est que ما خصكمش ترشوا الريحه ديريكتومون sur vos cheveux parce que ça les abîme de ouf. alors voilà هذا هو لو ريزولتا فينال. دونك دابا غندوز لو سيروم ديالي. حنا سالينا من الشعر. صراحه اليوم تهليت في راسي، عدت لراسي الوقت. جي بيان بري سوان دو موا. ايوا هنايا من بعد ما ساليت الشغال ديالي سرحت شعري وكليت، جيت باش نرتاح شويه في فراشي، شعلت هاد لابوجي ودرت لويل اسونسيال ديال لوكاليبتوس والقرنفل. دابا من بعد ما ساليت داكشي اللي كان خاصني نديرو غادي ندخل الفراش ديالي. صراحه باغا نخدم، جبت البيسي ديالي باغا نخدم على شي حاجات خاصني نديرهم ليكم. الوغ فوالا بعد ما ساليت الخدمه ديالي صراحه سيتي ان بو trop fatigant مي بون. دابا جيت باش ناكل. هذه هي لا دوزيام فوا اللي كناكل اليوم. ودابا الا قلت لكم شحال الساعه غادي تصدموا. صراحه شوي با ان اكزامبل بالنسبه للناس اللي كيعانيو باغ اكزومبل من لا ميغرور، شوي با ان اكزامبل دو تو. ما عرفتش كنقدر صراحه نصبر للجوع. دونك دابا الي 21h و لا بلوتو 22h وانا مازال ما كليت. دونك يلا دابا كنسخن واحد لي ريست ديال المريقه هكذا كنت صاوبتها و فوالا غادي ناكلها دابا وغنرجع لكم. شوفوا هذا هو هذه هي لا بوند اللي دويت لكم عليها سو فورم د قنينه انا دبستها. فوالا انا صاوبت حتى سالاد هكذا ناكومباني بها لو بلا.
الوغ فوالا الزوينين ديالي من بعد ما كليت انا هنايا غادي ناخذ بنانه. وي الي موش مي غتكون سورمون بنينه صراحه. قليل فين كنوريكم لي فروي اللي كناخذ، مي راه عزيز عليا البنان، عزيز عليا الليمون، عزيز عليا المونغ، عزيز عليا الاناناس. سي ابوبري زعما جو مونج ابوبري تو لي فروي، ما عنديش شي حاجه اللي ما كناكلهاش. دونك فوالا ها هي كنقشر فيها، نكتشف معكم كيفاش دايره، حيت بزاف اللي غيكونوا حقروها. نشوفوها كي غطلع. فوالا فوالا بون اسي موش مي بون. ودابا من بعد ما ساليت غادي نبدا نغسل بيان سور المعانات. كيف كتشوفوا ما درتش الطابليه ديالي صراحه، ما عرفتش فين حطيتو. دونك فو صافي كلشي كينسى. دونك نغسل المعانات ديال العشاء. انا صراحه من لو جون اللي كنبغي فريمون نغسل المواعن كاملين قبل ما نعس، باش الصباح باش نفيق نلقى كلشي مجموع. كنبغي الكوزينه نلقاها مجموعه باسكو سينو ما كيعشقش ليا نخدم فيها كاع، سورتو في الوقيته ديال لي فاكونس. دونك في الليل صراحه ما كتكونش عندي بزاف ديال الروينه، بزاف ديال المواعن، سوف سي الا كنت فريمون وجدت شي شهيوه ولا شي حاجه. Dans ce cas, oui, كتكون عندي la cuisine عامرة, donc ça prend beaucoup de temps pour être rangé et tout, mais sinon ça se passe toujours comme ça, c'est rapide. كيف كتشوفوا جيت حطيت لي ليسار ديالي درتو في هذا المجير. دونك بديت كنجمع شويه داكشي ديالي ديال الحمام. ça veut dire que effectivement صافي جيت هنايا باش نابليكي لا كريم هيدراتون ديالي. اكطوالمون انا كنستعمل هذه سي بيان كلير ديال اس في ار، صراحه زوينه بزاف بزاف. دويت لكم عليها بالتفصيل في واحد لا ستوري في انستغرام. و بور هاد لا سيكاتريس كنت ديجا قلت لكم غنوريكم في انستغرام نيت لا بوماد اللي كنديرها بور كو تحيد. لا بوماد ديال لي سيكاتريس اللي كنستعمل هي هادي، فوالا سيكاتريسيت زوينه صراحه. سيكاتريسيت سميتها، تاخذوها غير من لا فارماسي هكذا. دونك فوالا ان توكا انا بدات كتنقص ليا شويه لا سيكاتريس. نورمالمون انا عندي واحد لو بوتي بروبليم، سي كو ما كان لو كور ديالي ما كيسيكاتريزيش فاسيلمون. دونك مع هادي جو فوا اون بوتيت ديفيرونس. دونك فوالا ها هي بدات بحال كتمشي. سي فري كو مع الضو كتبان واضحه اكثر، مي اون فري انا كيف كنشوفها راها ناقصه بارابور مع سكي سباس دابيتود. فوالا زوينين ديالي لا جورني ديالي تسالات هنا. دونك demain ان شاء الله ce sera un nouveau jour. دونك غادي تكون فيه حتى هو غيكون عامر صراحه. البانينغ ديالي ديال غدا il est vraiment trop chargé. دونك خاصني نرتاح مزيان. ميم سي دابا انا معطله في نعاسي كوم دابيتود، راكم عارفيني سور انستغرام دي فوا جو بوست دي ستوري ان بو ترو تار. دونك فوالا الدليل على انني كنكون باقا فايقه. حتى لهنا لا فيديو ديالي اليوم غادي تكون تسالات. كنبغيكم بزاف.